اكو كلمات بس باللهجة العراقية تطلع من فمي، يعني حتى بالعبرية صعب. مثلا يعني بالفترة الشتاء والبرد القارس الحيف، خات بوخ الحيف، أنا أتعب أقول طلعت روحي. إذا أرجع من إجازة دايما أقول رحت لبيت السلطان ومثل بيتي ما كان. ودايما أغني لابني آخر العنقود أغنية أحبك وأحب كل من يحبك. هذه الأغنية المحبوبة عندي ذكريات جميلة، هي دايما تذكرني فترة الطفولة كنا نستمع إليها، وهي تعبر يعني أحبك وأحب كل من يحبك. ما ينرد أكثر من هيك للتعبير عن المشاعر. اسمي سمدار العاني، أنا إسرائيلية من أصل عراقي، مولودة مدينة رامت جان الملقبة برامت بغداد لكثرة العراقيين فيها. في التسعينات انتقلت لهون لمدينة أور يهودا، وهي أيضا معقل اليهود العراقيين، ونسميها العراق المصغر. أنا يعني منذ عمر الطفولة كنت أهتم بجذوري العراقية بفضل سيدتي اللي كانت تعيش ويانا بنفس البيت. أنا تقسمت معها نفس الغرفة، وهي كانت تحكي لي عن الحياة في العراق، كانت تردد لي أغاني مع الأطفال. أنا أتذكر كوك أختي كوك أختي، وين أختي وين أختي، بالحلة واش تاكل باجي الله، واش تشرب ماي الله، وين تنام بأرض الله. هذا أتذكر جيدا، يعني هاي الأسلوب مال البيبات. أبي همزدي نشأ بالعراق، أجى لهون بعد ما خلص الثانوية، يتذكر الكثير من الأشياء. وحين وصلت لعمر 10 كنت أفهم اللغة العربية واللهجة العراقية. بطبيعة الحال الأهل يعني تكلموا معنا فقط بالعبرية، لكني كان فضول من جانبي، وكان همزدي التلفزيون الأردني دايما في بيتنا، يعني كنت أستمع مع أبي للأغاني لنشرات الأخبار، وهيك تعلمت اللغة العربية. وكان أبي يشرح لي هكذا يقولوا الكلمة باللهجة العراقية، هكذا يقولوها باللهجة المصرية وباللهجة السورية وإلى آخره. وتعلمت شوية شوية، وصلت لعمر 10-11 وكنت أفهم اللغة، ولاحظت أنه لهجة أمي تختلف عن لهجة أبي. يعني أمي اليوم أعرف أنه أمي كانت تنطق بلهجة يهود العراق اللي تشابه اللهجة المصلاوية، لهجة أهل الموصل، وأبي ينطق لهجة أهل عانا، واللهجة العانية قريبة للهجة العربية المسلمة. هو ينطق الكا كتشا، القاف كجا. ولما كنت أسأل يعني بوقتها بعد ما تعلمت اللغة العربية الفصحى،
لما كنت أسأل أمي يعني ليش هذا الفرق بيناتكم، يعني أنت تقولي الكلمة بها شكل وبابا يقولها بغير شكل. هي يعني كانت تتملص وتقول لي هذه اللهجة من البيت العاني، عندهم لهجة خاصة بهم. أبي هو ابن عنا. انتقلت العائلة من عنا إلى العاصمة بغداد بعد أحداث الفرهود في عام 41، بس اسمي وجذوري عانية. أمي مولودة البصرة، لكن أبوها أي جدي هو ابن مدينة العمارة. كان مساعد للشيخ مجيد الخليفة في حقول الرز هناك. وسيدتي أي جدتي هي يهودية، كانت رحمها الله كانت يهودية بغدادية. أي عندي عنا والبصرة والعمارة وبغداد، يعني 4 محافظات عراقية في شخصية واحدة، وسبحان الله. أنا تعلمت اللغة العربية أولاً لمعرفة جذوري، وبوقتها في الثمانينات يعني كانت شوية مشاكل، نظروا النظرة إلي كبنت تعلم اللغة العربية في المدرسة كانت يعني جدا غريبة. لكن أنا كنت صادقة مع الحق، وأنا جدا تعجبت بهذه اللغة أيضا لأنها لغة جذوري، أيضا بسبب التشابه المذهل بينها وبين العبري. ويعني أنا أمي دايما كانت تقول لي في طفولتي يعني إحنا جيران العرب، لازم نحكي عربي، يعني إحنا جيران فرنسا لو جيران العرب. يعني من هذا المنطلق كنت حريصة بتعليم اللغة العربية على أكمل وجه. واللغة كما تعلم هي ب4 طبقات، يعني الفهم، القراءة، الكتابة والنطق. وأنا كان يهمني أنه أكون أتفوق بكل هذه ال4 مستويات. يعني أول مرة اتصل بي عبر الماسنجر شاب عراقي يحمل نفس اسم عائلتي، وكنت أشعر بانفعال، وكنت جدا متأثرة من هذه المكالمات. ويعني همزة دي العاني يعني مثل بن عمي، وهمزة دي من قلب العراق، يعني مو عراقي يعيش في لندن أو في غير مكان. ويعني كنت جدا منفعلة. بالعربي نقول الدم يحن، كأن الدم يحن. يعني أنا يعني بالنسبة لي كل العانيين هم أبناء عمامي. طبعا يعني أنا أعتقد كل عراقي يعيش هون يتمنى ذلك، لكن الظروف غير مواتية. ويعني أبي على سبيل المثال هو فوق 80، هو ما يقدر بعد. أنا أتمنى أنه أنا في يوم من الأيام أقدر أقوم بمثل هذه الزيارة. أريد أشوف المقابر اليهودية، مرقد النبي حزقيل، مرقد النبي عزير، الأماكن المقدسة. أريد أشوف كنيسة مائر تويغ في العاصمة بغداد اللي كان أبي وجدي كانوا يصلون هناك. أريد أشوف حي الباتوين اللي نشأ بها أبي وهو كان في عز شبابه في هذه الحقبة الزمنية. أنا دايما أغار بيهود مصر والمغرب وتونس اللي يقدرون زيارة مسقط راسهم ومشاهدة الأماكن اللي ترعرعوا فيها. للأسف الشديد يأخذ وقت، والله أعلم.
عندي صديق عراقي شيعي 3 سنين سألته من باب الفضول، لأنه أنا عرفت هو عايش في جنوب العراق، ويعني أنا قرأت أنه جنوب العراق يعني معظمهم شيعة، وسألته الشاب أنت سني لو شيعي؟ ورده كان أنا أولا وأخيرا عراقي لا أعترف بالمذاهب. وهذا الجواب جدا عجبني يعني، وهذا الشيء اللي ناقص اليوم بالعراق، لأنه كيهودية يهمني معاملة جيدة للأقليات اللي ما كنا نشاهدها في السبعينات القرن الماضي. أنا جدا يهمني هذا يعني التعددية، مع مبدأ التعددية، وأن يكون الوفاء للدولة العراقية هو المعيار الوحيد. أنا كنت ناشطة وبعدي ناشطة هناك في مجموعة الحفاظ على اللهجة العراقية، ومن خلال نشاطي في هذه المجموعة يعني كنت أتفاجأ بوجود حوار بناء بين يهود عراقيين عايشين هون وعرب عراقيين عايشين في العراق. يعني ما كان في علمي قبل ذلك بوجود هذا النوع من الحوار. وكانوا العرب العراقيين ينشرون منشورات جدا جميلة في المجموعة، وأنا يعني ارتأيت أن أترجمها للعبري، لأنه أكو إسرائيليين من أصل عراقي لا يفهمون مضمون المنشورات، وكنت أترجمها للعبري، وكان رد الفعل من قبل الإسرائيليين جدا جميل، ويعني تطور الحوار، وبدأوا جماعة المسلمين يسموني أنت همزة الوصل بيننا وبين الجمهور الإسرائيلي، وكان يعجبني هذا الوصل وهذا الاسم، وكنت يعني احكي لهم يعني من باب المزح، يعني هسه راح اغير اسمي من سمدار الى همزة الوصل. وانا يعني جت هذه الفكرة لفتح صفحة، وكان واضحا انه هذا هو اسمي، يعني اضافه الى اسمي الاصلي سمدار العاني همزه الوصل، وفعلا ارى نفسي همزه الوصل بين اسرائيل والعالم العربي. انا اؤمن بدور يهود العراق ويهود الدول العربيه ان يكونوا راس الجسر بيننا وبين العالم العربي. اليوم نعلم أنه يهود الدول العربية قادرين بممارسة هذا الدور. هم كانوا يعني في العقود الماضية شركاء في صناعة الثقافة العربية، وأنا أؤمن بهذا الدور، وأتمنى أن أكون عند حسن ظن الجميع.